اليوم الثامن من محاولة ممكن تفشل أو تغير حياتي. ليلي ما بيعرف، اسمي محمد خسارة، وأنا بهي السلسلة عم حاول أفتح محل من لا شيء وبالدين داخل سوريا. بدي فرجيكم إنه ما في شي مستحيل ليلي بحاول. تابعوني لنكمل هالرحلة سوا. جاب شريكي غراض كهرباء ولمبات أشكالهم غريبة لحتى نزين المحل ونزين العرس يلي بدنا نصوره. إيه يا سلام. هون شريكي عم يحاول يفرجيني إنه المهمين وإنه ما صرف المصاري على شي فاضي. نظراته بتوحي إنه هو كتير مبسوط وجاب شغلة كتير مهمة. وهون جاب أضوية ال RGB مشان نضوي المحل على كيفنا بالألوان يلي بدنا إياها نحن. جبنا الشمسية لنحطها قدام الباب وقررنا نركبها بالليل، وبلش شريكي تبخيش بهالحيطان وبلشنا تجهيز، واجوا رفقاتنا كمان يساعدونا بهالمهمة لأنه كانت فعلا صعبة، من تبخيش لتعليق لشغلات لعملات لشد لرخي لقياس لكل شي يعني. هون أنا وعم شد كمان وعم بخش الحيطان، وطبعا ما فينا الحارة أبدا، يعني لا تفكروا إنه نحن مزعجين، لا أبدا. وإجا ابن خالتي ورفيقه كمان وساعدونا، الله يسلم إيديهم ويجزيهم الخير. هاي رفيقي ابن خالتي هو وعم يجلخ ما بعرف شو. وتاني يوم حكانا النجار وقالنا انه اغراضنا صاروا جاهزين، وقلنا له نحن بالمحل، وبالفعل ما كذب خبر وجاب لنا هالاغراض وبلش ينزل لنا اياهم، وصار يحكي لنا كيف بدنا نركب الاضوية على الواجهة كرمال تشد العالم وكيف بتجي ظابطة، وصار يفرجينا كيف الدروج ساواهم وكيف ساوا لنا القطع كلها والالوان اللي نحن اخترناها. شوفوا لي هالالوان بالله كيف لقيتوهم. وهي نحن وعم ننزل المكتب، المكتب كان فعلا تقيل وشغله حلو كتير والله يسلم ايديه. حطيناه مثل ما بدنا وصرنا نشوف كيف بدنا نحط له دروج بقلبه كرمال لما بدنا نقعد ونشتغل على اللابتوبات ما نتعذب. وبنفس اليوم بالليل انا وقاعد عم بشتغل اجوني 3 اولاد صغار بيشوفوا فيديوهاتي وبدهم يشتغلوا معي. نحن بنشتغل تصوير، بتعرفوا تشتغلوا تصوير انتم؟ ايه انا قلت له لا صور، يعني حبيبي الممثل بدك تمثل. لا مو تمثيل، تصوير تصوير. انا قلت التمثيل. لا ما دخل التمثيل، تصوير. نحن ما بنمثل هون، بس بنصور. نحن بنصور اعراس ونصور كتب كتاب مثلا، ونصور اعياد ميلاد، بنصور اشخاص، اذا حدا بده يعمل مثلا محتوى، بده يصنع محتوى هون بنصوره نحن، بدنا نعمل كل شيء يعني نحن، عرفتوا شلون؟ رد عليك، هذول اثنين ما عم لا انا بدي اشتغل، يعني اذا خربت الزلمه ما عم تدفع لي شيء كثير مصاري. يعني انت معك تدفع لي؟ يلا يلا بنشوف بنشوف، بس افتح انا بقول لكم بخبركم، okay؟ بس شوفوني فتحت تعالوا عندي وانا بشوف، بجوز شغلكم انتم 3، بجوز ما شغل ولا واحد، حسب. نفتح كل يوم نحن نصير، بس نفتح. ما بعرف، بجوز نفتح الجمعة كمان. يلا. وإذا حبيتوا فكرة السلسلة لا تنسوا تتابعوني كرمال نكمل هالرحلة سوا، والمقاطع الماضية بتلاقوها على الحساب. وسلام.